طبعا الحالة اللي شفتوها ببداية الفيديو اخوان هي لهذه اللابتوب التوشيبا. طبعا موديل هاي اللابتوب هو آه، مثل ما ظهر امامكم ساتلايت سي 660 شارحة 20 يو. طبعا صاحبها بسبب انه الفان عاطلة كانت تطلع اصوات مزعجة، فاتح الجهاز قاصص الفان، قاصص الكيبلات مال الفان، وطبعا بطريقة قاصص الانتينا مال الانترنت مثل ما تشوفون. طبعا صلحت الانتينا وصلحت الفان، يعني الفان صلحتها نفسها على الطريقة اللي علمتكم عليها. طبعا راح اترك لك فيديو حول كيفية تصليح الفان. صلحت الفان وصلحت الكيبلات المقطوعة مالتها، اشتغل الجهاز واشتغلت الفان. خلت الاس اس دي، نصبت لها نظام، ولكن مع الاسف كان التحرك على اصلاح هذا الجهاز متاخر شويه. ومثل ما شفتوا الجي بي يو مالتها بعد تنصيب يعني تعريف كارت الشاشه، اللابتوب قامت تطلع يصير بيها تخربطه بالالوان، وتعمل ريستارت مباشره، او تعمل ريستارت بشكل مباشر حتى قبل ما يصير تغير بالالوان. هذا دليل على انه المعالج، يعني معالج الرسومات متضرر. فراح نجرب عمليه اعاده تكوير معالج الرسومات. اذا ما نجحنا راح نقوم باستبدال معالج الرسومات بشكل كامل بواسطة البي جي اي ماشين. فهذه الخطوات ان شاء الله راح نسويها سوا، فخليكم متابعين. اخوان بعد تفكيك الجهاز شفت انه هذا هو الشيبسيت اللي على هذا البورد، والموديل مالته ان 12 ام، شارحة جي اي، شارحة اس، شارحة بي 1 من انفيديا. طبعا هذا البورد امامكم. وشفت انه سعر الجديد، يعني الشيبسيت الجديد صفر ب 830 ليرة. فما يسوى انه نشتري له ستنسل ونقوم بعملية الريبول ونتعب نفسنا بيه، لانه سعره تقريبا مناسب. وايضا العملية ما مضمونة، نحن ما نعرف انه الشيب تالف بشكل كامل ولا فقط يحتاج لريبول. فالافضل انه نقوم باستبدال الشيبسيت بشكل كامل حتى نضمن انه الجهاز يعمل بشكل جيد. فراح نقوم بعمل طلبية لهذا الشيبسيت، ومن يجي ان شاء الله نكمل عملية تركيبه سوية. فخليكم متابعين. شباب بعد مرور فترة من الزمن طبعا اجى الجي بي يو مثل ما تشوفون. طلبناه من الصين طبعا لانه سعره في داخل تركيا كان مبالغ به شوية، فطلبته من الصين واجى. قمت برفع بطارية ار تي سي حتى اضمن انه ما تنفجر، وعندنا هذا الجزء البلاستيكي او اللايلون قمت ايضا برفعه من البورد حتى ما يذوب ويطلع ريحة مو حلوة. الجي بي يو بهذه المنطقة ايضا نحتاج ننتزع هذا الماسك او الحامل. راح نسخنه شويه ونقوم برفعه. هاي الخطوات اللي يجب عملها قبل وضع المذر بورد على البي جي ماشين. بعد ما راح نقوم برفع هذا الماسك او الحامل او المثبت، راح نحط البورد على البي جي ماشين ونقوم بانتزاع الجي بي يو التالف سوية. وبعدها ان شاء الله راح نقوم بجميع خطوات استبدال الجي بي يو سوا. فخليكم متابعين. شباب طبعا اول خطوه مثل ما اتفقنا راح نشيل هذا الجزء الحديدي، وايضا ماكو مانع انه نشيل الجزء الحديدي او المثبت الخاص بالمعالج وايضا بكارت الشاشه. فراح نقوم بالتسخين على هذه الاجزاء بالهات جان. طبعا بعد ما رفعنا هاي الاجزاء اللي ممكن انه تسقط داخل ماكينه البي جي اي، حاليا نجي نتعامل مع الجي بي يو. وخطوه اولى راح نقوم برفع هاي الحمايات اللي على زوايا الجي بي يو. خلينا نروح تحت الميكروسكوب. يا شباب هاي الاجزاء اللي تشوفوها اللي مثبته او اللي معززه الجي بي يو، راح نقوم بانتزاعها عن طريق تسخين خفيف، ويكون بدرجه حراره مثلا ال 280. بالتسخين راح نقوم برفع هاي الاجزاء. طبعا بعد ما رفعنا الحمايه مثل ما شفتوا، راح نجي نسخن على الجي بي يو تسخين ايضا خفيف، ونقوم بوضع الفلاكس حتى نضمن انه يدخل تحته او يسيح داخل او تحت ارجل الجي بي يو. وبعدها نروح نخليه على ماكينة البي جي اي ماشين. فاول خطوة راح ناخذ الهوت جن ايضا
ونسخن على درجة حرارة يكون 300. نسخن الجي بي يو نفسه. بعد ما سخنا الجي بي يو اخوان، خلينا نجي نخلي فلاكس بهذا الشكل. طبعا خلينا نميل البورد، نخلي تحته فد شي حتى نضمن انه الفلاكس يسيح باتجاه الجي بي يو بهذا الشكل. شباب بعد ما خلينا الفلاكس، خلينا نجي نسخن مرة ثانية. بس حاليا اخوان الجي بي يو مهيأ لعملية الخلخلة والرفع. راح نقوم بخلخلته ورفعه بالبي جي ماشين، وبعدها نكمل. خليكم متابعين. يا شباب جينا على البي جي ماشين، خلينا نثبت البورد بهذا الشكل. تمام، حاليا البورد ثابت مثل ما تشوفون. لا بس البورد ثابت عندنا. طبعا نجي نشغل الماكينة. طبعا نختار بروفايل مناسب، وايضا نختار قمع مناسب. هذا القمع الضيق حتى لا تكون حرارة على البورد تأثر على بقية العناصر. يعني هذا الجي بي يو بما انه صغير فالقمع لازم يكون صغير. نجي نختار حاليا البروفايل المناسب. بدأت عملية تسخين الشيبسيت حاليا اخوان. خلي ننتظر يعني كم ثانية. طبعا هنا على الشاشة على الشاشة مال البي جي ماشين راح نقدر نراقب الحرارة. هاي الأس درجة س، يعني العلوي، الهيتر العلوي. وهذه الالت اللي هي الهيتر السفلي. مثل ما تشوفون الهيترات حاليا بعدهم بال144، وهنا ارتفاع درجة الحرارة مثل ما تشوفون على الشاشة. فبعد ال250 راح نبدي نخلخل الجي بي يو ان شاء الله، وبعدها نقوم برفعه. طبعا مبرمج اني البروفايلات، شوف ترتفع درجة الحرارة لحد معين وتمشي فرد 5 أو 10 ثواني، وبعدين تجي تصعد وتمشي فرد 10 ثواني وتصعد هالشكل. حتى شنو؟ حتى لا حتى بس تكون درجة الحرارة كافية، لا تصعد مباشرة وتأذي البورد. فتنطيني مهلة أو يعني تنطيني فترة زمنية أقدر بها أرفع الشيبسيت لحد ما ترتفع درجة الحرارة أكثر. مثل ما تشوفون حاليا على 170 درجة الحرارة، و180 و190 بدأت تصعد. هنا من راح توصل لل200. طبعا راح تجي أيضا مثل ما تشوفون تدخل فترة انتظار. شوفون هسه حاليا على 220 دخلت فترة انتظار. راح تمشي شوية بهذا المستوى وبعدين ترجع تصعد مرة أخرى. حاليا نحن بعد ما وصلنا ل 220 نقدر حاليا نحاول نخلخل الجي بي يو. فخلينا نروح سوية ونخلخل الجي بي يو، بعدها ان شاء الله نقوم برفعه. خليكم متابعين. ما يتخلخل لحد الان، خلي ننتظر شوية لخ. حاليا درجة الحرارة عندنا وصلت 260 ودخلت بوضع الانتظار. خلينا نشوف هسه الجي بي يو راح يتخلخل ويانا او لا. بالضبط الجي بي يو بدأ يتخلخل وياي. حاليا اقدر ارفع الجي بي يو بكل سهولة. بسم الله. مثل ما تشوفون هذا الجي بي يو القديم رفعناه. نقدر حاليا نقول له ستوب.
ننتظر الماكينة شوية تبرد اخوان قبل ما نقوم برفع البورد. بعد انتظار فترة بسيطة مثل ما تشوفون درجة الحرارة بدأت تنخفض ويانا. هنا عندنا 28 ب47. حاليا بشكل آمن نقدر نرفع البورد ونروح نقوم بعملية تنظيفه تهيئته لتركيب الجي بي يو الجديد، فخليكم متابعين. يا شباب جينا على المجلس الثاني، خلينا نروح إلى وضع الميكروسكوب مباشرة ونقوم بعملية التنظيف سوية. بسم الله. هذا الجي بي يو أو مكان الجي بي يو مثل ما تشوفون بعد رفع الجي بي يو القديم. خلي أول خطوة نقوم بها أخوان هي وضع المزيد من الفلكس على الأرجل القديمة، وبعدها راح نخلي إن شاء الله السولدر يعني ينصهر بدرجة حرارة أقل من درجة الحرارة اللي ينصهر بها السولدر اللي على مكان تثبيت الجي بي يو. حتى شنو؟ حتى نضمن عدم تقطع الأرجل أثناء عملية تنظيف المكان. أول شي فلاكس بهذا الشكل. بعد ما خلينا فلاكس نيجي حاليا نخلي سولدر ينصهر بدرجة حرارة قليلة بهذا الشكل. ليش نخلي سولدر وهو اكو سولدر اصلا؟ لانه درجة الحرارة مال هذا السولدر اللي خليناه اقل من درجة حرارة انصهار السولدر اللي مثبته بيه او كان مثبت بيه الجي بي يو. فلو جينا مباشرة ونظفنا ممكن انه بعض الارجل تنتزع من مكانها وتصير عندنا مشكلة كبيرة. فحتى نضمن عدم تقطع الارجل نجي نخلي سولدر بهذا الشكل على جميع الارجل بهذا الشكل. طبعا المبدأ واحد بالتعامل مع جميع الأنواع الجي بي يو حتى الخاصة بكارتات الشاشة. من ترفع الجي بي يو القديم تريد تنظفه حتى تركب الجي بي يو الجديد، احرص على عمل هاي الخطوة حتى تضمن انه البنات او الدنابيز او الارجل ما تتقطع معك اثناء عملية التنظيف. هاي الخطوة الاولى انتهت. حاليا هاي عملية صلدرة او سولدرينج او عملية استبدال درجة حرارة انصهار الكرات بهذا الشكل. تمت بنجاح. حاليا نجي ننتزع او ننظف مكان الجي بي يو بشكل جيد عن طريق السلك النحاسي هذا بهذا الشكل. لا تحرك ايدك بسرعة عالية، انطي الكاوية فرصة للتسخين وصهر الكرات بهذا الشكل. هسه اخوان نجي ننظف مكان الجي بي يو بالثنر. يا اخوان
مثل ما تشوفون قمنا بعملية تنظيف للمكان مال الجي بي يو بشكل جيد. خلينا نروح تحت الكاميرا إلى وضع الهاند يعني. والبورد مثل ما تشوفون أمامكم حاليا، هاي مكان الجي بي يو نظيفة. وقبل ما تركب الجي بي يو مشي إصبعك بهذا الشكل، واحرص أن يكون مكان تثبيت الجي بي يو مالس، بحيث ما بي يعني بنات لا زالت موجودة محلها. بهذه الطريقة تضمن انه الجي بي يو راح يركب عندك من المرة الاولى بدون اي مشاكل. شوف هسه حاليا جاي امشي ايدي، الارجل كلها متساوية وكلها ملساء، يعني المنطقة ملساء بشكل كامل. هسه حاليا راح نجي نهيئ البورد لعملية تركيب الجي بي يو الجديد. شلون؟ عن طريق اخذ جزء بسيط من الفلاكس بهذا الشكل، وندهن المنطقة بشكل طفيف بهذا الشكل. ندهن المنطقة بالفلاكس. طبعا احرص انك ما تخلي فلاكس بشكل كبير حتى تضمن انه الجي بي يو الجديد ما يطوف عندك على الفلاكس ويزحف، ويعني ما يركب عندك من المرة الأولى. يعني تخلي فلاكس بنسبة قليلة جدا. مثل ما أنا راح أشوفكم هسه خليت نسبة قليلة، راح أشوفكم النتيجة بعد ما أكمل توزيعه بشكل جيد. طبعا ممكن تستخدم فرشة صغيرة لهذه العملية. أنا أفضل استخدام الأصبع في عملية توزيع الفلكس بشكل متساوي. طبعا ما تنسى بعد ما تخلص نظف أصبعك بشكل جيد حتى لا الفلكس يوسخ البورد، وممكن انه يوسخ ملابسك ايضا. حاليا البورد مهيئ مثل ما تشوفون، داهنين المنطقة بشكل خفيف بالفلكس. حاليا راح نروح نخلي الجي بي يو جديد ونقوم بعملية تركيبه، فخليكم متابعين. شباب بعد ما قمنا بوضع الفلاكس مثل ما شفتوا، خلينا نجي نركب او نخلي او نهيئ الجي بي يو الجديد. هذا الجي بي يو الجديد راح نقوم بوضعه طبعا مع مراعاة اتجاهه. هاي الزاوية بها مثل ما شفنا معكم سهم، وهنا عندنا على المذر بورد سهم ايضا. فنخلي الجي بي يو الجديد بهذا الشكل محله، ونحاول نركبه او نقعده محله بشكل دقيق بهذا الشكل قبل ما نقوم بوضعه على الماكينة. حاليا الجي بي يو 100% مكانه مثل ما واضح امامكم. حاليا نروح نركبه سوية، فخليكم متابعين يا شباب. طبعا هسه نجي نحط البورد على الماكينة مرة أخرى، وحاليا نجي نشغل الماكينة. بسم الله. طبعا الخمسة جاي تضايقني بالعمل، زحف عندي شوية صار عندي زحف بالجي بي يو. بالضبط حاليا الجي بي يو محله. خلينا نشغل الماكينة مرة أخرى. حاليا بعدنا بدرجة حرارة 80، راح ننتظر شوية. درجة الحرارة حاليا 152. من بعد ما تعبر 200 راح إذا تنتبه على الجي بي يو راح تلاحظ إنه يبدي ينخفض شوية شوية، وإذا حركته راح تشوفه يهتز معاك. بهذا تكون ركبت الجي بي يو بشكل ممتاز. خليكم مراقب الجي بي يو أثناء ارتفاع درجة الحرارة فوق 200 حتى تشوف عملية نزوله ومحله وتثبته بشكل صحيح. واحرص أيضا إنه الهيدرات تبقى قريبة من الجي بي يو، الهيدر السفلي والعلوي. وأيضا احرص إنك تثبت
الجي بي يو الهيتر ما تخليه ياخذ يمين يسار مثل ما ثبته حاليا، بيقفل بهاي الصفحة. حاليا جاوزنا 200 درجة، لازم نراقب الجي بي يو ونشوف عملية جلوسها محله. خلينا نحاول نخلخل الجي بي يو حاليا اخوان. بالضبط بعد ما انخفض الجي بي يو اخوان، جاي اقدر احرك الجي بي يو ادفعه ويرجع محله. خلينا نحاول نشوفكم هاي العملية. خليه يسخن شوية. حاليا نرفع، وانتبهوا لي على الجي بي يو اخوان، انتبهوا لي على حركته. راح احاول ادفعه بهذا الشكل، ادفعه ويرجع. اذا واضح امامكم، ادفع الجي بي يو يرجع محله، دلالة على انه الارجل كلها انلحمت بشكل ممتاز. وبهذا نكون ركبنا الجي بي يو محله. خلي حاليا نعمل للماكينة ستوب، وننتظر انه البورد يبرد ويانا، ونرفع الهيتر العلوي ما ضلنا شغل بيه. طبعا ننتظر ايضا انخفاض درجة الحرارة. حاليا درجة الحرارة عندنا بالتسعينات، ننتظر الدرجة شوية تنخفض حتى نقدر نرفع المذر بورد من الماكينة. حاليا بالخمسينات، والسفلي بالخمسة وثمانين. راح ننتظر السفلي يصير أربعينات، والفوق ينزل لي تحت الثلاثين، وبعدها نقوم إن شاء الله برفع المذر بورد. فخليكم متابعين. طبعا هذا الفراغ اللي تشوفوه هنا اخوان المفروض كان ما يظل، يعني المفروض هاي الرجل كان المفروض نقربها اكثر ونسحب البورد بهذا الطرف ايضا، يعني من هذا الطرف نسحب ايضا. ولكن البورد قديم وثخين، ما راح يتاذى وياي. بالبوردات الحديثه اذا سويت هذا الشيء ممكن البورد يتقوص وياك ويتاذى البورد. فاحرص انك تسحب البورد من جميع الاطراف، يعني بارجل السحب هذه احرص انك تسحبها من جميع الاطراف. يعني خلينا نقول لو نحن جبنا هذا البورد بهذا الشكل، او جبنا هذا الرجل بهذا الشكل وسحبناه من هذه الزاوية، كان راح يكون افضل عندنا. يعني كان المفروض عملية التثبيت تتم بهذا الشكل. صراحة يعني تعرفون على ماكينة البي جي اي ما صار لي زمان اشتغل، فتنقصني الخبرة بالتعامل مع البوردات. فهذا الطريقة الأصح انه تضمن سحب البورد من جميع الأطراف، خاصة مع البوردات الحديثة. يعني الطريقة الصحيحة هي هذه الطريقة، تضمن انه البورد يكون مسحوب من جميع الأطراف. حتى ايش؟ حتى لا يصير بيه ميلان واعوجاج وأذى. ولكن هذا البورد قديم، ما راح تأثر عليه الحرارة بشكل كبير، لأن البوردات القديمة تصير ثخينة وجيدة على عكس البوردات الحديثة، خاصة من الفئة المتوسطة. البوردات ما راح تكون رقيقة وحساسة، وممكن انه لو سخنا على البورد ونحن ما ماسكين من هذا الطرف ممكن كان يصير بيه اعوجاج. انا ثبتت هاي الرجل بهاي المنطقة، وهاي الرجلية كانت اصلا ثابتة هنا، وهذا اصلا استخدمته للتثبيت بهذا الشكل. فكان عندنا شوية خلل بالتثبيت بهاي المنطقة اللي هي منطقة التسخين. ولكن ان شاء الله ما عليه شيء، لانه اصلا اني من ثبتت حرصت انه اسحب البورد بشكل جيد، خاصة من الطرف بشكل ممتاز. وكان عندنا عملية التثبيت لحد هاي المنطقة واصلة، فبقى عندنا هذا التقصير بهذا الجانب. ان شاء الله ما راح يكون الى اثر سلبي. انت احرص انك تثبت البورد بهذا الشكل بحيث يكون مسحوب من جميع الاطراف قبل ما تبدأ عملية التسخين. حاليا البورد نزل عندنا مثل ما تشوفون، خفضت درجة الحرارة الى 30 و50. خلينا نرفع البورد حاليا ونبدأ بعملية فحصه ونشوف النتيجة اللي راح نحصل عليها. فخليكم متابعين. اي شباب، مبدئيا راح نحتاج عملية فحص اولي للبورد. فراح نجي نرجع هاي القطع محلها، قطع التثبيت للمعالج ولكارت الشاشة بهذا الشكل. طبعا هنا نحتاج انه نبدل التيرمال او الثيرمال باد اللي تلفت ويانا، هاي الثيرمال باد القديمة. خلينا نجي نخلي محلها ثيرمال باد جديدة.
طبعا هذه الثيرمال باد عملها هو تبريد هذه الفي رامز الخاصة بمعالج الرسومات، او الرامات الخاصة بمعالج الرسومات او الفيديو رام. لا تهمل وضعها، لانه ممكن انه تتلف عندك بسبب الحرارة في المستقبل. طبعا ما راح تتلف مباشرة، ولكن راح تسبب اذى للزبون. فاحرص انه ترجع البورد الى وضع المصنع. طبعا البورد ما منظف حاليا، ما نظفنا الجي بي يو ولا قمنا بعملية تثبيته. مثل ما تشوفون اثار الفلكس حاليا على الاطراف، اذا واضح امامكم اثار الاطراف، اثار الفلكس على الاطراف. راح نقوم بعملية التنظيف بشكل جيد وتثبيته من الزوايا بعد ما نعمل فحص اولي للبورد. فخلينا نرجع بطارية الستيموس محلها بهذا الشكل، ونقوم بفحص سريع للبورد سوية ان شاء الله. خلينا الهيت سينج اخوان. زر التشغيل راح نحتاجه. انتينات الواي فاي مو كلش ضرورية حاليا، ولكن ماكو داعي نهملها، خلينا نركبها بهذا الشكل. هدفنا بس نحصل صورة حاليا، حتى بعدها نقوم بوضع معجون حراري ولو اكو شي قليل على الهيت سينج مثل ما انتبهتوا. هدفنا حاليا بس نحصل صورة نتأكد انه البورد راح يشتغل ويانا بشكل سليم، حتى بعدها نقوم باللمسات الأخيرة. نقعد الفان أيضا بهذا الشكل. خلي حاليا نبدأ عملية الفحص. نركب الفلاتة مع الباور بهذا الشكل. خلينا نجيب شاحن، نضغط على زر التشغيل، اشتغل اللابتوب. خلينا نشوف راح نحصل الصورة أو لا. بسم الله. مع الأسف ما حصلنا صورة اخوان، ممكن يكون بسبب انتزاعنا وتركيبنا للرام. خلينا ننتزع الرام وننظفه ونرجعه محله. خلينا نثبت البورد يا شباب ولو بشكل مؤقت، وايضا خلينا نثبت الفان ايضا. هسه خلينا نجي ننتزع الرام. بسم الله. خلينا نجرب مرة اخرى. ومثل ما تشوفون اخوان، الحمد لله والشكر، طلع الرام ما قاعد مكانه بشكل جيد. حصلنا صورة حاليا الجهاز شغال بشكل سليم. راح نقوم برفع البورد مرة أخرى، ونقوم بتنظيف الفلكس وتعزيز الجي بي يو حتى لا يتأذى ويانا. هاي الخطوات كلها مهمة جدا، وراح نعملها سوية حتى تتعلمون كيفية عملها، فخليكم متابعين. راح ناخذ البورد على الميز الثاني ونقوم بتنظيف الفلاكس وتعزيز الجي بي يو، وبعدها ان شاء الله راح نكمل. خليكم متابعين يا اخوان. هسه قلنا نجي ننظف. طبعا هذا المعجون الحراري صار على القطع من وراء التجربة. على العموم خلينا نجي حاليا ننظف اطراف الجي بي يو بشكل جيد عن طريق اما الكحول او الثنر. انا راح استخدم الثنر في عملية التنظيف. حاليا خلينا نروح نثبت اطراف الجي بي يو ونعززها بالماسك. خليكم متابعين. نروح تحت الميكروسكوب. يا اخوان هذا الجي بي يو الجديد، هاي الاطراف مالته راح نقوم بعملية تعزيزها بالماسك.
حاليا بعد وضع الماسك خلي نجففها باليوفي لايت، وبعدها نقوم بتجميع الجهاز لبين ما يجف. خلينا ننتظره في 3 4 دقائق وبعدين نكمل سوية. خليكم متابعين يا اخوان. هسه بعد ما جمدنا الماسك باليوفي لايت نقدر نروح نركب البورد محله. طبعا بعد ما نستبدل المعجون الحراري، وبعدها نقوم بعملية ضغط الجهاز وفحصه والتأكد من سلامته بشكل جيد، وبعدها نقوم بتسليم الزبون. خليكم متابعين. طبعا هاي القطع الليلون اللي تشوفوها مهمة جدا. ليش؟ حتى لا تتلامس المكثفات اللي على الجي بي يو تتلامس مع الجزء النحاسي او الجزء اللي يعني المعدني اللي موجود هنا، فاحرص انك ترجعها محلها. طبعا ايضا ما ننسى انه نركب اس اس دي للجهاز اخوان، وبعدها نقوم بتنصيب ويندوز ونرجع سويا نسوي ضغط او فحص للجهاز تحت الضغط ونشوف النتائج النهائية. خليكم متابعين. وباليوم الثاني قمنا بتنصيب الويندوز وتنصيب تعاريف الكارت الشاشة، ومثل ما تشوفون خلينا نشوفكم ديفايس مانجر، وهذا تعريف الكارت شاشة امامكم. صراحة أنا مو سعيد لأنه اشتغلت بهذا الجهاز، ولا سعيد لأنه صار، لأنه صراحة طلع بي مشاكل أخرى، من ضمنها عندنا تلف بأحد سلوتات الرام، وأيضا عندنا الرام بإشكالية اضطريت إنه يعني اضطريت استبدله، وكذلك عندنا مشكلة باليو اس بي لازم أبدله، وأيضا عندنا بعض الأزرار بالكيبورد ما تشتغل، أيضا لازم أجيب لك كيبورد جديد، وأيضا عندنا التاتش باد شغال ولكن زر التاتش باد الايسر ايضا مو شغال، فعندنا مشاكل كثيرة طلعت بالجهاز. كان المفروض ما اتعب نفسي هالقد بالجهاز. على العموم بدينا وقبل ما انهي الفيديو اخوان احب اقول لك راجع صندوق الوصف، راح تلقى فيديوهات مشابهة لهذا الفيديو او اعطال مشابهة لهذا العطل، تقدر تستفاد من هاي الفيديوهات بمراجعتها. واذا عجبكم الفيديو تنسونا من الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. كون وياكم سيف قدامي قناة قدامي تك. في امان الله.